هنتكلم هنا عن برنامج الدخول السريع للعمالة المهرة اللي هو الفيدرال اكسبريس انتري، واللي بيأهلك لدخول أي مكان تختاره في كندا. البرنامج ده عبارة عن سحبات بتتعمل كل فترة، ممكن تكون أحيانا مرتين في الشهر، لكل الناس المتقدمين، وبيختاروا عدد معين بناء على درجاتهم، عشان كده الرقم دايما بيتغير. نتكلم بقى عن كل الخطوات والأوراق المطلوبة بالتفصيل. أولا لازم تكون عن طريق الموقع الرسمي لحكومة كندا اللي هو canada.ca، ويا ريت نخلي بالنا إن أي موقع تاني أو مكاتب هجرة مش هتعمل أكتر من اللي هنعمله مع بعض دلوقتي. أول خطوة هي الدخول على موقع canada.ca. نختار لغة الموقع إنجليزي، ندخل على الإميجريشن أند سيتيزنشيب أو الهجرة والجنسية، وهنا هنلاقي كل ما يتعلق بالهجرة والجنسية. علشان كده ممكن ندخل هنا على طول عن طريق CIC، واللي دلوقتي بقى بيحولنا اوتوماتيكلي لكندا.ca، ودي الخدمات اللي بتقدمها صفحة الهجرة والجنسية. اقدر اشوف الابليكيشن بتاعك، طبعا ده بعد بداية الخطوات مش دلوقتي. لو عايز ازور كندا، لو عايز اشتغل في كندا، التقديم على الجنسية، لو عايز ادرس في كندا، وده اللينك اللي احنا عاوزينه. ازاي تهاجر لكندا؟ طبعا احنا عايزين نهاجر عن طريق الاكسبريس انتري اللي هو للعمالة المهرة. هنا هنشوف الاكسبريس انتري بيشتغل ازاي، وهل احنا مؤهلين اساسا للبرنامج ده ولا لا. واول خطوه هنا هنجاوب فيها على شويه اسئله هتحدد لنا احنا مؤهلين ولا لا، وهي ليها علاقه بالجنسيه، بالعمر، بمستوى اللغه، بافراد الاسره اللي هتهاجر، بالمؤهل الدراسي، بالخبره في مجال العمل، ولو عندك عقد عمل داخل كندا. نضغط على تشيك افيلابيلتي عشان نبدا. اول سؤال هيبقى عن المقاطعه اللي بتخطط تعيش فيها في كندا، وده ملوش اي علاقه انك لو اتقبلت هتكون مضطر تعيش في نفس الاختيار ده فيما بعد. ممكن نختار اونتاريو على سبيل المثال، واللي فيها تورونتو عاصمة المقاطعة، وأوتاوا عاصمة الدولة، وأشهر تجمع للعرب فيها هو ميسيساجا. نيكست. إيه اختبار اللغة اللي معاك؟ هنجاوب رد افتراضي طبعا، آيلتس. نيكست. نتيجة التست ده كانت إمتى؟ لأن مثلا الآيلتس ليه صلاحية سنتين، فمثلا 2020 يناير. نيكست. تاني حاجة، درجاتك كانت كام؟ التحدث 7، الاستماع 6.5، القراءة 6، الكتابة 6.5. نيكست. هل عندك اختبارات لغات أخرى؟ لا. نيكست. في آخر 5 سنين كم سنة اشتغلت داخل كندا؟ مفيش، none. لو في، كان ايه ال NOC بتاع الشغلانة دي؟ وال NOC هو كود الشغلانة في كندا، كل شغلانة في كندا ليها كود اسمه ال NOC. طبعا مفيش. نيكست. في آخر 10 سنين كم عدد سنين خبرة العمل في بلدك؟ بشرط انها تكون متصلة، مدفوعة، دوام كامل أو ما يوازيه دوام جزئي، وفي شغلانة واحدة. علشان أرد على السؤال ده لازم أعرف ال NOC بتاع شغلانتي بالضغط على الرابط ده، وننزل لغاية ما نوصل لهنا، واكتب اسم الوظيفة. فمثلا مهندس هيطلع لي ال NOC بتاع المهندس المدني 21/31، ال NOC بتاع مهندس الميكانيكا 21/32، وهكذا. نرجع لسؤال الخبرة في العمل. في آخر 5 سنين هل كان عندك على الأقل سنتين خبرة في واحدة من الشغلانات دي؟ الكهرباء والمقاولات، صيانة المعدات، الزراعة، الطبخ، الجزارة، المخابز؟ وإجابتي الافتراضية هنا هي لأ. نيكست. هتجيب معاك فلوس قد ايه وانت جاي كندا؟ وده اللي هو البروف اوف فند المرتبط بعدد افراد الاسره اللي مهاجرين معاك. وكالعاده اي حاجه عايز اعرفها بعمل سيرش جوه canada.ca. طبعا انا عايز اعرف البروف اوف فند الخاص بالعماله المهره للدخول السريع. لو واحد لوحده يبقى كذا، لو 2 يبقى كذا، لو 3 يبقى كذا، ولو 4 يبقى كذا. نرجع للسؤال. 24,000 عدد افراد الاسره 4. نيكست. هل عندك عرض عمل داخل كندا؟ لا. نيكست. تاريخ الميلاد مثلا، المؤهل الدراسي سواء من كندا او من خارجها بعد معادلته. وفي حاجه مهمه جدا اتغيرت في اول 2020، ان بقى في كليات زي الصيدله وطب الاسنان والحقوق شهادتهم تعادل الماجستير او ماستر في كندا، لانها تعتبر بروفيشنال ديجري، واللي بتدي نفس نقط الماجستير. فبالنسبه للهندسه تعتبر بكالوريوس. نيكست. هل درست دوام كامل في كندا 2 او اكثر؟ هل عندك 2 خبرة دوام كامل داخل كندا؟ هل عندك قريب من الدرجة الأولى مقيم أو مواطن كندي؟ هتشيك على البوكس اللي هو ما عنديش أي حاجة من دول. نيكست. الحالة الاجتماعية، متزوج. نيكست. هل مراتك أو جوزك على حسب المين أبليكانت طبعا هتيجي معاك كندا؟ أيوه. هل مراتك أو جوزك مواطن كندي أو مقيم في كندا؟ لا. نيكست. هل مراتك أو جوزك درسوا في كندا دوام كامل لمدة 2 أو أكتر؟ لا. هل مراتك أو جوزك اشتغلوا في كندا دوام كامل 1 أو أكتر؟ لا. نيكست. هل مراتك أو جوزك معاهم اختبار في اللغة إنجليزي أو فرنساوي؟ أيوة، آيلتس. نيكست. تاريخ الآيلتس ده كان إمتى؟ نيكست. الدرجات 6 6 6 6. نيكست. وبناء على إجاباتي فأنا كده مؤهل. هنا كل إجاباتي اتسجلت وبقى ليها ريفرنس كود، عشان لو حبيت أوفر خطوات وأنا بعمل البروفايل بعد كده. بس انا بفضل واحنا بنعمل البروفايل ان احنا نبدا من اول وجديد. نرجع تاني لكندا.ca علشان نبدا في التسجيل ونشوف ايه الاوراق المطلوبه بالظبط طالما اننا مؤهلين. اول حاجه هي جواز سفر ساري لكل الافراد اللي هيتحطوا في الابليكيشن،
ويا ريت نجدده الاول لو كان قرب ينتهي، ونخلي بالنا ان اسمنا بالانجليزي في جواز السفر هو اللي هنحطه في الابليكيشن بالظبط، وهو اللي هيتحط في كل المستندات بعد كده سواء اصليه او مترجمه. تاني حاجه شهاده اختبار اللغه وتكون ما فاتش عليها سنتين. تالت حاجة هي معادلة أو تقييم المؤهل الدراسي من الأماكن المعترف بيها عند الحكومة الكندية. رابع حاجة خطاب ترشيح المقاطعة إن وجد. آخر حاجة عقد العمل في كندا إن وجد. وبعد كده في الآخر لما نيجي نقدم على الإقامة الدائمة أو PR هنحتاج الصحيفة الجنائية أو الفيش والتشبيه، الكشف الطبي، إثبات القدرة المالية اللي هو البروف اوف فند. نبدأ بالآيلتس، لازم يكون من مكان معترف بيه لدى الحكومة الكندية، فهندور على البريتش كونسل، وهنا هيظهر لنا 3 أنواع من الآيلتس، في الأكاديميك اللي هو للناس اللي عايزة تدرس، وفي الجنرال تريننج ده للهجرة، وآخر واحد هو الآيلتس المخصص للهجرة لبريطانيا. طبعا هنختار الجنرال تريننج ونحجز سواء أونلاين أو من أقرب فرع لينا، بس قبل الامتحان لازم نذاكر ونعرف كويس جدا عن الامتحان، وطبعا اليوتيوب مليان فيديوهات تعليمية هتساعدنا جدا. ونصيحة مهمة، يا ريت لو قدرنا مع المذاكرة دي ناخد الكورس الطويل اللي هو أسبوعين مش المكثف ال3 أيام في البريتش كونسل، لأن ده هيفرق جدا. بعد كده نرجع لcanada.ca علشان نشوف نعمل الاسسمنت للمؤهل فين. هنكتب ECA اللي هو Educational Credential Assessment ونضغط على اللينك. ازاي نحصل عليه؟ دي المؤسسات المعترف بيها في كندا، واشهرها World Education Services او west.org. هنجيت ستارتد، وهنا بيوضح خطوات الحصول على تقييم المؤهل، واول خطوه بنعمل ابلاي عشان يبعت لنا الويست نمبر وايه المطلوب بالظبط للمؤهل بتاعنا. تاني خطوه بنعرف ايه المستندات المطلوبه ونبعتها بالبريد للعنوان اللي هيقولوا لنا عليه، وطبعا عليها الويست نمبر. اخر خطوه بيبعتوا لنا وبيبعتوا للحكومه الكنديه الريبورت بتاعنا. نبدا بابلاي ناو. هنستخدم المعادله دي فين؟ كندا. ايه نوع الابليكيشن؟ عايزينها ECA للهجره لكندا. ستارت ابليكيشن. هنا هنعمل الاكونت وندخل بياناتنا، وبيتكلف في حدود $220 كندي. واي وقت لو عندك استفسار ممكن تبعت تسالهم هنا، وممكن تبعت على صفحتهم على الفيسبوك على الماسنجر وبيردوا بسرعه. حاجه كمان ممكن نعملها دلوقتي اننا نعرف ايه متطلبات اوراق تقييم المؤهل او الريكوايرد دوكيومنتس. طبعا كندا، بلد الحصول على المؤهل مثلا مصر، حاله المؤهل، اتممت الحصول عليه، نوع المؤهل عالي، اسم الجامعه اسكندريه، اسم المؤهل بكالوريوس طب اسنان. هضغط على View Requirements، هضغط على اللينك ده، هلاقي ان رقم 1 محتاج ترانسكريبت او بيان درجات يكون صادر باللغة الانجليزية لكل المواد بالتقديرات لكل سنين الدراسة. وعشان نبعتها بالبريد عندنا 2 اوبشنز. اول واحد ان الجامعة هي اللي تبعته للوس في ظرف مقفول ومختوم وموقع على مكان القفل، وده طبعا مش سهل يحصل في مصر. تاني اختيار ان الجامعة تدينا الظرف ده مقفول ومختوم ومتوقع واحنا نبعته احنا للوس، ويفضل لو يكون ظرف عليه لوجو الجامعة واسمها. انا بالنسبة لي معرفتش الاقي ظرف في الجامعة عليه اللوجو، فبعت ظرف عادي بس مختوم وموقع وقبلوه في وس. الافضل اننا نسال وس دايما مع كل خطوه لو مش متاكدين. تاني حاجه هي الريكويست فورم، بنطبعها وناخدها للجامعه هم يحطوا البيانات ويختموها علشان بنبعته مع الشهاده. ندخل لخطوه تانية مهمه وهي ترجمه المستندات اللي مش باللغه الانجليزيه. نروح لcanada.ca وندور على Translation of Documents. هنلاقي ان انا لو عايز اترجم ورق خارج كندا لازم مكتب الترجمه يكون معترف بيه امام وزاره الهجره او العدل الكنديه، وطبعا ما يكونش المكتب ده تابع للناس اللي بتقدم الابليكيشن، يعني ما يكونوش هم نفسهم او قرايبهم او ناس كونسلتنتس ليهم او محامين مثلا. الترجمه دي لازم تكون افيديفيت، يعني مختومه بختم معروف عند وزاره الهجره والعدل في كندا على مستند اصلي مش صوره ضوئيه، وطبعا في مكاتب كتير في كل دوله. اخر حاجه قبل ما نبدا نسبميت البروفايل عايزين نحسب النقط كام علشان نعرف على الاقل مين اللي هيكون المين ابليكانت. هنرجع لcanada.ca وندور على CRS اللي هو الكومبريهنسيف رانكينج سيستم. الحاله الاجتماعيه متزوج، هل مراتك او جوزك مواطن او مقيم دائم في كندا؟ لا. هل مراتك او جوزك جايين معاكم كندا؟ ايوه. العمر 35 سنه. المؤهل الدراسي سواء في كندا او خارجها لكن تم تقييمه بكالوريوس. هل حصلت على اي مؤهل في كندا؟ لا. هل عندك اختبار لغه في اخر سنتين؟ ايوه. اي اختبار ايلتس. درجاتك في الايلتس 7.5 8.5 8 7.5. هل عندك اي اختبارات في لغات اخرى؟ لا. خبره العمل في كندا؟ مفيش. خبره العمل في اخر 10 سنين خارج كندا، بس تكون مدفوعه الاجر ودوام كامل او ما يوازيه من الدوام الجزئي، وتكون شغلانه واحده، وده مش معناه نفس المكان. يعني لو انت IT في كذا شركة فده تمام، لكن لو انت IT سنتين وسواق 5 سنين فده مش معناه 7 سنين. الإجابة 4 سنين، يبقى 3 أو أكتر. هل أنت مؤهل من الحكومة للعمل ببعض الوظائف التي تحتاجها كندا وده بناء على شهادة حصلت عليها من الحكومة الكندية؟ لا. هل عندك عرض عمل في كندا؟ لا. هل عندك ترشيح من المقاطعة؟ لا. طبعا ده لو جالك فبيديلك 600 نقطة فورا فوق نقطك، وطبعا دي حاجة صعبة لكن مش مستحيلة بالذات للناس IT.
بيعرفوا يلاقوا شغلانات في اغلب المقاطعات، ومجرد ما ده يحصل المقاطعه بتبعت لهم ترشيح فوري. واسهل طرق البحث عن وظائف في المقاطعات هي البحث في الويب سايت الخاص بكل مقاطعه. هل مراتك او جوزك ليهم اخ او اخت مقيم دائم او مواطن في كندا؟ لا. مؤهل مراتك او جوزك؟ بكالوريوس. خبره العمل في كندا لمراتك او جوزك؟ مفيش. هل مراتك او جوزك عمل اختبار لغه ايلتس؟ درجاته ايه؟ 7.5، 8، 6.5، 7. اخر حاجه نحسب السكور. 411. ده طبعا كويس جدا بالنسبه لي. انا فاكر احنا اول مره كنا 380 تقريبا، وبعد كده لما عدنا الايلتس وصلنا 442. وفي ناس صحابنا كانوا زينا بالظبط بس قدروا يوصلوا لترشيح المقاطعه وجات لهم الاي تي اي اللي هي دعوه الاقامه. وبعد ما نحسب السكور هنعرف نحدد مين المين ابليكانت، وبعد كده نوصل لاخر حاجه اللي هي اننا نسبميت البروفايل. وقبل ما نسبميت البروفايل يكون كل ورقنا جاهز، اللي هو ايه؟ جوازات السفر، شهادات الايلتس او اللغه، الاي سي اي او تقييمات المؤهلات، وطبعا معاها الواس نمبر، شهادات الخبره في العمل. علشان ابدا اسبميت البروفايل بروح لكندا.ca وبكرييت ان اكونت. طبعا انا ما عنديش اكونت، يبقى ريجستر. بعد كده هريجستر بالجي سي كي او الجفرمنت اوف كندا كي. بعد كده ساين اب، اكسبت، ادخل يوزر نيم واكمل بياناتي للاخر، وكلها خطوات سهله وواضحه. بعد كده لازم يكون عندي اكونت في الجوب بانك، وده مكان التوظيف الحكومي في كندا. بروح على كندا.ca، ادور على الجوب بانك، ادخل على الجوب بانك، اساين ان از ا جوب سيكر، ساين اب. طبعا هنحتاج البلس اكونت علشان احنا بنعمل اكسبريس انتري بروفايل، اجري، واكمل بياناتي للاخر. وبعد ما اخلص ويبقى عندي بروفايل لازم كل فتره اتابع راوندز اوف انفيتيشنز او السحبات. فمثلا المره دي طالبين 471 او اكتر، واقدر كمان اشوف السحبات اللي فاتت علشان بس ابقى عارف الدنيا ماشيه ازاي. بس كده، وبالتوفيق لكل الناس يا رب.